إذا أنا تبت ما الذي يحدث؟ تحدث أشياء عجيبة. أولا يعفو الله عز وجل عنك، بمعنى يسامحك. ثانيا يغفر الله عز وجل لك، بمعنى يحميك من ذنوبك. ثالثا يقلب الله عز وجل كل سيئة إلى حسنة. لا إله إلا الله. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات.